سلام، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نجاوب فيها على الاسئله ديالكم اللي طرحتوا عليا في انستغرام. اختاريت باش ندير لكم هذا الفيديو مره ان شاء الله، لانه دابيتود انا اللي كنختار المواضيع اللي غادي نهضروا فيها. من هذا الفيديو نتوما اللي غادي تختاروا شنو بغيتوا تسمعوا من عندي. كنتمنى ان التجربه ديالي تفيدكم، وما تنساوش تبارطاجيو مع الناس اللي عندهم نفس الاسئله ديالكم. بسم الله ونشوفوا السؤال الأول. السلام، ما كويزين محلوله على سيجور وما عنديش بزاف ديال البوتاجي وبغيت ندير شي موبل. بزاف الناس عندهم واحد الفكره انه ضروري خاصو يكون عندنا الحيوطه باش نلصقوا فيهم لي موبل، ضروري لي موبل دوافو تيتر ادوسي او مور. مي هاد الفكره هادي تبدلات سورتو ملي ظهر لينا لو كونسيبت ديال ليلو سنترال، الجزيره اللي كتكون وسط المطبخ. كتبت على انه ماشي ضروري نلصقوا لي موبل في الحيط، دونك نقدروا نلصقوهم في الارض ونفيكسيوهم في الارض. داكشي علاش الا ما كانش عندك لو بلان طرافاي كافي في لا كويزين ديالك، تقدري تكملي لي موبل وتكبري لو بلان طرافاي شحال ما بغيتي. الشرط الوحيد انك تحترمي المسافه اللي غتخليك تحركي في لا كويزين ديالك بشكل مريح. شنو المعايير اللي نعتمدوا عليها ملي نبغيو ناخذوا آلة من الآلات ديال المطبخ؟ صراحه كاينين بزاف المعايير، وانا ان شاء الله غادي نطرق ليهم في فيديو خاصه بالالكتروميناجي، ولكن هذا الشيء لا يمنع انني نجاوبك على لا كيسيون ديالك. الوغ اول حاجه تقدري تشوفيها باغ اكزومبل لا كونسوماسيون ديليكتريسيتي، شحال كيكونسومي لنا هذا لو برودوي هذا، وهذا الشيء غتقدري تعرفي عليه من خلال لافيش ديال لا فالور انرجيتيك اللي كتكون مونسيوني على لو برودوي. كتكون فيه واحد لي فالور انرجيتيك من A+++ حتى ل D، على حسب لا كونسوماسيون. كتقدري تعرفي واش الا كانت مثلا A+++ راه لا كونسوماسيون ديال لو برودوي ناقصه بزاف، دونك il est très très bien، il est زعما كي ايكونوميزي لنا الالكتريسيتي. مي باغ كونطخ الا كانت لا فالور الاخرى اللي هي دي، دونك لو برودوي كيكونسومي لنا الالكتريسيتي بزاف. دونك هذه اول حاجه. ثاني حاجه لا كاباسيتي، شحال كيهز هذاك لو برودوي، وعلى حسب العائله ديالنا شحال فيها الاشخاص اكسيتيرا. مثلا لا فيسيل شحال كتهز لنا من كوفر، لافلانج باغ اكزومبل شحال من كيلو، الريفريجيراتور مثلا شحال، على حسب شحال من بيرسون، دونك شحال غادي نحتاجو في لا كاباسيتي ديال هذا لو برودوي. ثالث حاجه مثلا كنعرفوا بلي الالكتروميناجي فيهم شويه ديال الصداع. ثالث كريتير تقدري تقلبي عليه هو لو سون، الصوت اللي كيصدروا لنا الالكتروميناجي، كو سا سوا لا اوت ولا لافلانج ولا لافيسيل ولا حتى الريفريجيراتور. دابا ولاو دي برودوي فيهم واحد لا تكنولوجي كتخليهم سيلونسيو، ما كيديروش الصداع بزاف اي تو. كاينين دي كريتير اوسي ديال دو بيرفورمانس، باغ اكزومبل لا اوت كيكون واحد لو كالكول اللي كتقدري تحسبي به بالضبط بوغ لا بيس ديالك على حسب الحجم ديالها. شنا هي لا اوت اللي تقدر تاسبيري كوريكتومون وتكون تري بيرفورمانت. كاينه اوسي لو كوتي استيتيك. فوالا دونك سي سو جونغ دو كريتير. ان شاء الله نهضروا على هذا الشيء بالتفاصيل في الفيديو الجاي ان شاء الله. Avis d'expert, quelle est la matière recommandée pour faire sa cuisine? Qualité, prix. لا فيريتي هاد لا كيسيون صعيبه شويه، لانه ديما حاجه دو تري بون كاليتي راها avec un prix qui est un petit peu élevé، وحاجه اللي économique avec un prix qui est économique aussi. donc ce que je peux vous dire يعني شي حاجه اللي entre les deux. تقدر تختار ان اغلوميري ولكن يكون هيدروفوج. الا ما عرفتوش شنو هو لاغلوميري يمكن لكم ترجعوا لا فيديو اللي هضرت فيها على لي ماتيريو باش تفهموا. فايله غتكون سوا ديال ميلاميني ولا ديال ستراتيفي، ما تكونش قشره من الفوق، تكون ان بتي بو ايبي شي شويه، تكون دو تري بون كاليتي. ولي شون اللي غادي يكونوا دايزين من الجناب يكونوا بون كول اللي اباز دو بوليوريتان اللي تكون ريزيستونت شي شويه وكتصبر ما يدخلش لينا الماء يتفلتر لينا في هذاك لو بوا. Il faut que la coupe elle soit bien propre, ça c'est important. Faut pas
Tu vois, si tu as une coupe comme ça qui est toute dégueulasse, c'est pas la peine, ça va faire du boulot pourri. Il faut que la coupe, tu vois, comme ce côté-là, elle soit bien nette. S'il y a des petites dents comme ici, c'est mort, c'est même pas la peine de le coller. T'appuies, t'assistes bien sur le bout, et là, t'appuies bien sur toute la longueur. Donc le champ il est encore un peu chaud, hein, دونك هادشي اللي نقدر نقول لك كوم كونساي. شنو كتعني هيدروفوج؟ الوغ هيدروفوج هي واحد لو تريتمون كنديروه باش نغلفوا به واحد لو برودوي باش نسدوا ليه المسامات اللي فيه كيولي لنا ايطونج اي دونك ما تيبقاش يدخل الماء بزاف ما كيبقاش يشرب بزاف. دونك هذا هو هيدروفوج. عافاك شنو الفرق ما بين ستراتيفي و ستراتي ديكور؟ ستراتي ديكور كيقصدوا به لاغلوميري كيقصدوا به لو نوفو بوا ولكن ستراتيفيي هي لا فوي اللي كتلصق فوق من هذاك لو ستراتي ديكور ولا نوفو بوا. دونك هما هاد لي دو برودوي يقدروا يكونوا بجوج بهم كاينين مع بعضياتهم واحد كيلصق فوق من الاخر. فوالا. Est-ce que tous les MDF sont hydrofuges? الوغ غالبا لو تريتمون هيدروفوج كنديروه لاغلوميري لانه هو اللي تيكون فيه المسامات بزاف محلولين مي الام دي اف تيكون ديجا كومبريسي ديجا المسامات ديالو كومبريسيناهم مزيان ضغطوا مزيان دونك تسدوا بلا ما نحتاجو نديرو لهم ان تريتمون. دونك الام دي اف ديجا ما تيكونش فيه ليدروفوج ديما تيكون في لو نوفو بوا لاغلوميري هو اللي تيدار له ليدروفوج. Mon cuisiniste m'a montré un échantillon, il m'a dit que c'est du HDF ou MDF, je ne me rappelle plus, avec du latte marin à l'intérieur. Comment je vais savoir si le cuisiniste va me poser le bon matériau? كيفاش غتعرفي كنصحك باش تشوفي لا فيديو اللي درت قبل من هذه على لي ماتيريو كيخصك تكوني عارفه هذاك لو ماتيريو كيفاش داير الام دي اف كيفاش داير ولا غلوميري كيفاش داير باش مي غايقول لك درت لك هذا لو برودوي هذا غادي تشوفيه انت هذاك لو برودوي واش فعلا هو ام دي اف ولا اش دي اف ولا ولكن ما يمكنلكش تعرفي الا ما كنتيش انت عارفه كيفاش داير هذاك الام دي اف ولا الاش دي اف. دونك كنصحك سوا باش تفرجي في هذيك لا فيديو اللي درت من قبل من هذه ديال على لي ماتيريو ولا تقلبي في جوجل وديري ام دي اف ويعطيوك شوفي في لي زيماج كيفاش داير الام دي اف وديري الاغلوميري ولا النوفو بوا وشوفي كيفاش داير النوفو بوا. Autre chose, please, pourquoi les cuisinistes proposent le HDF comme une gamme de luxe, alors que vous venez de dire que ça se fait qu'au niveau du parquet et non en cuisine? الوغ اللي خصك تعرفي انه فاش كتكوني كتهضري مع ان كوميرسيال اللي باغي يبيع سي نورمال غادي يجبد لك لو توب ديال شنو كاين سور لو مارشي واخا هو ما كاينش في داك لو برودوي وغادي يقول لك راه فوالا هو هذا لو برودوي سي دي زارغومون دو فونت باش يبيع لو برودوي. ولكن حنايا خصنا نكونوا كنعرفوا لا ديفيرونس حنايا خصنا نكونوا كنميزوا من هذيك الهضره واش بصح ولا لا. الوغ فعلا لو اش دي اف راه هو حاجه مزيانه لانه هو لو ام دي اف كومبريسي ما كاين حتى شي كويزينيست كيدير لو اش دي اف في الكوزينه. الكوزينات كيدار فيهم سوا لاغلوميري سوا لو ام دي اف سوا لو لاتي اللي هو دو بوا سوا لو مولتيبلي. دونك هادو هما لي برودوي اللي يقدروا يكونوا كوم باز في لا كويزين هادو هما لي برودوي اللي كاينين سور لو مارشي ما كاينش من غيرهم. تبارك الله عليك الشرح ديالك مفهوم ولكن بغيت مازال تدوي لينا على لاكول ديال الجنب بغيت مازال تفسيرات عليها وشكرا. الوغ كيكون عندنا الماتيريو دو باز لداخل بحال مثلا هو هذا ومن فوق منه كنديروا واحد لا فوي اللي هو ديال الميلاميني ولا ديال ستراتيفيي. مي كنديروا هذيك لا فوي كيبقى لينا هاد لو شون هذا عريان فيه ديك لا ماتيير اللي درنا اللي هي الام دي اف ولا الاش دي اف ولا اللاتي ولا المولتيبلي ولا نيمبورط كيل ماتيريو كتسمعوا.
فوالا دونك وهذاك لو شون هذاك ما كنديروش بهاد لا ماتيير ديال لا فوي ديال الميلاميني ولا ستراتيفي، كيدار بون اوتر ماتيير سيميلير لا فوي ديال الميلاميني ولا ديال ستراتيفي، كتكون يا اما ابس يا اما بولي بروبيلين وكيتفيكسا بايش بواحد لاكول. كاينين لاكول لي ايكونوميك وكاينه اون كول لي اباز دو بوليوريثان، واحد الماده اللي كتخلي هذيك لاكول ايطونش، ما كدوزش لينا الماء و en même temps كتغيزيستي لواحد درجة حرارة اللي مرتفعة شوية. تجربتي للكول بوليريطان اللي راح نتستيوها مع الحديد. هنا كما راكم تشوفوا فيكسيناها، علقناها البوا، هنا علقناها جوج كيرجع صافو داير قنطار، وهنا راكم كتشوفوا هنا زدنا لها جوج قناطر، يعني قوة الالتصاق ما شاء الله تلصق مليح مليح. ولكن هاد لاكول هادي مكلفه شي شويه سورتو لانها كتخسر دغيا، دونك فاش كتحل كتقدر مثلا تصايب لك غير بروجي واحد وصافي وكتخسر وكتلاح، دونك ما كتقدرش تستعملها مره واحده اخرى. داكشي علاش لي كويزينيست ما كيستعملوهاش بزاف لانها مكلفه كيف ما قلت لكم. هادو هما لي كاتيجوري تليكول، دونك كنتمنى نكون جاوبت على لا كيسيون كيف ما بغيتي. الوغ اخر سؤال وغادي نخليو الاسئله الاخرين لون فيديو واحد اخرى ان شاء الله. الوغ سيد كيسولني واش نقدروا نديروا لا بلاك دو كويسون ولا البوطه فوق من لا فيسيل. الوغ تكنيكمون تقدر ديرها، نقدر نوريك كيفاش ديرها، ولكن ما كنصحوش ابدا باش دير لا بلاك دو كويسون فوق من ان الكتروميناجي اللي هو لا فيسيل ولا لافلانج، ما كنصحوش بها ابدا. نورمالمون لا بلاك دو كويسون اللي كنشوفو حنايا من الفوق كتكون عندها واحد لو كور اللي كيتونكاسترا في لو موبل من التحت. هذاك لو كور كيكون فيه واحد لا اوتور ديال 4.5 سنتيم. نورمالمون حنايا في لو بلان طرافاي الا كنا كنديرو فيه مثلا 3 باغ اكزومبل سنتيم، هذاك واحد ونص اللي بقى كيتونكاسترا لنا في لو موبل لانه كيكون مفتوح لو موبل وكان اونكاستريو فيه لا بلاك دو كويسون. مي في هذه الحاله هذه ما يمكنلكش تونكاستري في لو موبل لان ما عندكش موبل وعندك لا فيسيل اللي غتكون صلا ليه نيشان. دونك الحل هو ان لو بلان طرافاي يكون ان بتي بو ايبي، هذيك لا روتومبي ديالو لو روتور ديالو يكون طالع شويه، يكون فيه واحد لا اوتور ديال 6 سنتيم ولا 5 سنتيم ماكس مينيموم تكون فيه باش تقدر تونكاستري فيه هذاك لو كور ديال لا بلاك دو كويسون. ولكن كيف ما قلت لك ما كنصحوش باش يدار لا بلاك دو كويسون فوق لا فيسيل. وصلنا للنهايه ديال لا فيديو، نلقاو تري بيانتو ان شاء الله.